السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد على القناه. والفيديو ده هتكلم عن افضل المواقع تقدر تجيب منهم اصوات ومؤثرات وغيرها. بس قبل ما ابدا حبيت اتاسف على الفتره اللي اتاخرت فيها، وممكن هبقى انزل فيديوهات بعد ما اخلص اختبارات او امتحانات ان شاء الله. وكمان ما تنساش تضغط لايك وتشترك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان يصلك كل جديد. وخلينا نخش في الشرح. اول موقع معانا وهو مكتبه اليوتيوب. طبعا اليوتيوب موفر حاجه اسمها مكتبه اليوتيوب. دي طبعا بتجيبها من استوديو منشئ المحتوى، وبعد كده تدوس على انشاء. وطبعا مكتبة الاصوات جميلة جدا، تقدر تبحث عن الموسيقى وتقدر تسمعها عن طريق تضغط هنا. وكمان تقدر تنزلها تقدر تختار النوع والحالة والآلات والمدة والنسب العمل، وتقدر تنقي بقى وتختار حسب اللي انت عايزه والحاجة اللي انت عايزها. طبعا برضو دي الموسيقى برضو هكذا مع التأثيرات نفسها. برضك لو عايز تأثيرات ممكن تبحث منها هنا، او تسمع تقعد تقلب وتسمع. ولو عايز تحملها تضغط على تنزيل. ده كان اول موقع معانا. تاني موقع معانا هو ساوندلي. تقدر تكتب على جوجل ساوندلي هيطلع لك الموقع ده. هتضغط على داونلود فور فري. هتختار لو انت ويندوز او ماك، وهتضغط عليه وتحمله. وطبعا حجمه 17 ميجا، حجمه خفيف جدا، وتسطبه زي اي برنامج عادي جدا. فيظهر لك الموقع بالشكل ده. هيطلب منك تسجيل الجيميل، هتسجل وهتفعل، واللي هي حاجات اللي هي التسجيل طبعا احنا عارفينها ونقدر نعملها بكل سهولة جدا. طبعا بتضغط على كلاود وتختار منها ساوند اللي فري، او بتضغط عليها. دي ساوند اللي فري كل الاصوات المجانية، واللوكال هنا اللي هو العشوائي. وتقدر تحط عليها نجمة عشان تظهر لك هنا، يبقى حاجات بتكون بتتصفحها ترجع تشوفها تاني. فدي الفكرة. وتقدر تدوس على المقطع او الفيديو نفسه زي كده، وتقدر يقعد هو بيحمل بالانترنت، وتقدر تسمع الصوت بتاعك. ولو مثلا لو عايز الجزء ده بتحدد بالشكل ده لو انت عايزه او عايزه كله، وتمسكه كده مجرد تحطه في برنامج الايديت في الحتة اللي انت عايزها يتحط معاك بكل سهولة جدا. فالبرنامج ده بيوفر لك ميزات رهيبة جدا. وطبعا هو في مجاني وفي برايم او برو، تقدر تدفع فلوس وبتقدر تدفع اشتراك شهري. فانا انصحك تجرب مجاني عادي بدون حاجة. تقدر طبعا تختار ان هنا السرعة وهنا الصوت، مع قوة الصوت يعني. وبتختار من هنا وتسمع الاصوات وهكذا. حتى فيها مؤثرات وفيها حاجات كتيرة. فدي كان تاني موقع او برنامج. وساوندلي من اكتر المواقع او البرامج اللي بستخدمها على الفيديوهات من الاصوات والموسيقى والتأثيرات. تالت موقع معانا هو قناة طبعا على اليوتيوب اسمها نو كوبرايت ساوند. وطبعا في ناس تعرف القناة ديت وفي ناس بعض ما يعرفوهاش. والقناة ديت بتقدم موسيقى جميلة جدا، وكمان مش عليها كوبرايت. تقدر تحطها على فيديوهاتك على اليوتيوب من غير اي مخالفة. ولو عايز رابط القناة ديت هسيب لكم الرابط بتاعها اسفل الفيديو في صندوق الوصف. وكمان تقدر تبحث عنها عادي، دي غنية عن التعريف. واحنا جبنا في سيرة القنوات في برضو قناة اسمها تراب نيشن. دي برضو في يعني بتعمل برضو بدون كوبرايت، وجميلة جدا. وتقدر تشوف القنوات دي وتبحث عن الموسيقى اللي انت عايزها. ورابع موقع معانا هو جوجل. طبعا غني عن التعريف كلنا نعرفه. تقدر تبحث عن الموسيقى والتأثير اللي انت عايزه وتبحث عنه وتجيب وتحمل. طبعا هو عام ما بيحتاجش فلوس او اي حاجة، مجرد ان انت بتتصل بالانترنت. فديت كان اكتر حاجات كنت بستخدمها ومفيدة جدا. وما تنساش تضغط لايك وتشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. وما تنساش تتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي زي تويتر وانستجرام عشان تحصل على كل اخبار التقنية والالعاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.